ودي أبدأ معك من قصة أسرة الخريف التجارية من الجد الله يغفر له ويرحمه. كيف كانت البدايات من ذاك الدكان اللي بالشماسي؟ يمكن قصة الجد عبد الله قريبة من قصص كثير من رجال الأعمال والسعوديين اللي عملوا وثابروا واجتهدوا ليخلقون شيء من لا شيء في زحمة أيضا تحديات الفقر وقلة الموارد، وخاصة ما قبل الحمد لله النعمة اللي نعمها الله علينا بالنفط والطفرة. لكن بدايات على الأقل في ذاكرتي كان انتقل من الحريم للرياض وبدأ في تجارة الأرزاق واشتغل في كثير من الأعمال إلى أن بدأ في نشاط له علاقة بالزراعة والمضخات وبيع المعدات الزراعية والمضخات. يمكن هذا القطاع اللي بدأ فيه وما زال إلى اليوم يمكن الامتداد، مع أنه اشتغل في الأرزاق، اشتغل في سوى مصنع بلاط، سوى مصنع ثلج، واستقر الحال فيه في بيع المعدات الزراعية، وكان يشتري المعدات من وكلاء المعدات ويبيع للمزارعين، وأيضا كان يأخذ مشاريع من وزارة الزراعة والمياه في ذاك الوقت لحفر آبار خاصة خارج المناطق الرئيسية. وهذه من الأعمال التي استمرت. طبعا الحفر نفسه، القطاع الحفر وقفناه من زمان وبدأ وركزنا على المعدات. ولذلك أنا أقول يمكن تجربة الجد رحمة الله عليه في خدمة العملاء، وخاصة علاقته مع العملاء لفترة طويلة بحكم أنه يبيع معدات، كانت جزء أساسي من تكوين الأسرة وعملها وثقافة الشركة وثقافتنا كلنا في الأسرة. الجهد اللي قام فيه الجد الله يغفر له ويرحمه والوالد، هل الشركة كبرت في الفترة اللي كان الجد يدير فيها، ولا بعد ما رجع الوالد والعم للعمل مع الجد؟ أنا أعتبر الجد عبد الله رحمة الله عليه من الناس اللي متقدمين فكريا صراحة، لأنه كان عنده ثقة في أبنائه من بدري، وترك العمل أو أعطاهم الصلاحية بمعنى آخر من فترة قبل وفاته بعدة سنوات. لكن الطفرة بحد ذاتها حصلت بعد وفاة الجد عبد الله رحمة الله عليه، الطفرة الاقتصادية أقصد في المملكة، والتوجه نحو تنمية عدد من القطاعات من ضمنها القطاع الزراعي والصناعي والتشييد والبناء. هذه اللي خلقت طبعا الطفرة الكبيرة وجابت فرص كبيرة للشركة في التوسع في القطاع الزراعي والاكتفاء الذاتي من القمح والسياسات هذه. ولكن هو أسس الحقيقة لعلاقات ممتازة، علاقة الجد عبد الله رحمة الله عليه مع شركة فولفو من أهم الشركات اللي تعاملنا معها. علاقة اليوم موجودة في متحف الشركة في السويد. كيف استطاع أنه يقنع مندوب الشركة عندما جاء المملكة أنه يعطيه ماكينتين على التصريف، وهو ما عنده ما عنده قدرة أنه يدفع. أنا كنت بسأل هذا السؤال فعلا أنه هو كان يشتري من الوكلاء اللي كانوا داخل السعودية. صحيح. ثم انتقلتوا للمرحلة الثانية أنه تأخذ الوكالات الخارجية. قصة أول وكالة كيف جات؟ فعلا الجد رحمة الله عليه كان سمعته كانت ولله الحمد سمعة طيبة، في الثقة بينه وبين التجار وبينه وبين من يتعامل معهم بشكل كبير. فكان هناك يشتري من التجار الكبار اللي عندهم وكالات ويبيع للأسواق اللي هو مسؤول عنها في منطقة الخارج والمناطق منطقة الوسطى بشكل عام. في ذاك الوقت كانت شركة فولفو تبحث عن وكيل، وجت المملكة وبحثت، وكل الكبار عندهم وكالات. فما لقوا إلا الجد، وقال له أنا ما عندي إمكانية أني أنا ألتزم بمبالغ كبيرة. وصار اتفاق أنه يرسلون له ماكينتين، ولله الحمد باع الماكينتين قبل ما توصل، وبدأت انطلقت وأصبحنا من أكبر وكلاء الشركة هذه في العالم.
وبعد كذا بدأت سلسلة تكميل المنتجات. يعني يمكن الخريف نجحت في أنها استطاعت أنها تكون توفر أو تكمل كامل احتياجات المزارع، من المضخة إلى المكاين، إلى الرشاشات، إلى المعدات الحقلية مثل الحصادات والحراثات وإلى آخره. وهذا الحقيقة توسع. طبعا بقية الشركات جاءت بعد وفاة الوالد، بعد وفاة الجد رحمة الله عليه.